بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم اجعلني فيه من المستغفرين واجعلني فيه من عبادك الصالحين القانتين وأجعلني فيه من أوليائك المقربين برحمتك يا أرحم الراحمين. يا علي يا عظيم يا غفور يا رحيم. أنت الرب العظيم الذي ليس كمثله شيء وهو السميع البصير. وهذا شهر عظمته وكرمته وشرفته وفضلته على الشهور، وهو الشهر الذي فرضت صيامه علي، وهو شهر رمضان الذي أنزلت فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، وجعلت فيه ليلة القدر وجعلتها خيرا من 1000 شهر فيها ذا المن ولا يمن عليك من علي بفكاك ركبتي من النار. في من تمن عليه وأدخلني جنة برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اجعلني فيه من المستغفرين واجعلني فيه من عبادك الصالحين القانتين وأجعلني فيه من أوليائك المقربين برحمتك يا أرحم الراحمين. يا علي يا عظيم يا غفور يا رحيم. أنت الرب العظيم الذي ليس كمثله شيء وهو السميع البصير. وهذا شهر عظمته وكرمته وشرفته وفضلته على الشهور، وهو الشهر الذي فرضت صيامه علي، وهو شهر رمضان الذي أنزلت فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، وجعلت فيه ليلة القدر وجعلتها خيرا من 1000 شهر فيها ذا المن ولا يمن عليك من علي بفكاك ركبتي من النار. في من تمن عليه وأدخلني جنة برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اجعلني فيه من المستغفرين واجعلني فيه من عبادك الصالحين القانتين
واجعلني فيه من أوليائك المقربين برفعتك يا أرحم الراحمين.